السلام عليكم mes chers développeurs. تبارك الله عليكم الناس اللي تيقرا عندي في البرايت كودين واخدين الفورماسيون ديال لارافيل. عرفتوا بان راه خرجت لارافيل لا فيرسيون 8 و durant la formation كنا تنخدموا بلا فيرسيون 6 ودزنا ديريكتومون لا فيرسيون 7 ودابا شحال من واحد غادي يسول واش باقا صالحه ديك الفورماسيون. غادي نقول لك وي et suffit انك دير la migration upgrade من la version 7 vers la version 8. واش صعيب؟ non, c'est très simple. Il suffit انك تتبع les recommandations اللي غنعطيك في هاد لا فيديو. و sachant que ما غادي دير حتى شي موديفيكاسيون في لو كود. وي تنواعدك ما غادير حتى شي موديفيكاسيون في لو كود اللي كتبتي durant la formation اولا اللي عاد غادي تكتب ان شاء الله في الفورماسيون لارافيل. اوكي فيما نبغيو نديرو الابجريد خاصنا ضروري نمشيو لا دوكيومونطاسيون ديال لارافيل ومن بعد تكليكي على برولوج après upgrade guide. دونك هنا تيقول لك بالضبط شنو هما لي موديفيكاسيون افيكتوي الموديل فاكتوري زادو طوروه زادو اون فونكسيون سميتها retry after دونك ما غاديش تحتاجها انت ولا ما غاديش تاثر لك على لو كود ديالك لا ميم شوز تايم ات اكسيتيرا. الوغ الحوايج اللي خاصك تاخذ اون كونسيديراسيون هو ان لا فيرسيون ديال بي اش بي انستالي عندك في لا ماشين خاص تكون او موان لا فيرسيون 7.3 ضروري تكون لا فيرسيون 7.3 او بلس او لا اكثر. اي ابخي غير خصنا نديرو الاب ديت لهاد لي باكيجز لهاد لي فيرسيون اللي هما ديجا تيكونوا انستالي عندك في الفاندر ديال لو بروجي سواء في الديبندنسيز او لا في ديب ديبندنسيز. دونك اول حاجه غادي ندير نمشي نفيريفي دابور لا فيرسيون انستالي ديال بي اش بي ونفيريفي لا فيرسيون انستالي ديال لو بروجي مثلا لا فيرسيون 7 حنا عندنا. دونك غادي نمشي للبرامبت كوموند وغادي نتبوزيسيونو في لو بروجي مثلا عندي انايا لارافيل 7. اول حاجه قلنا نفيريفي ولا فيرسيون ديال بي اش بي سوفي ديرو بي اتش بي داش في غادينا لا فيرسيون ديال بي اش بي انستالي عندي في لا ماشين اللي هي 7.3 ولا 4.3 وبالنسبه للبروجي ان فيرسيون د لارافيل كاينه فيه غنديرو بي اتش بي artisan dash version enter and the lock. La version installée هي 7.2.2 مزيان. دونك هاد لي دو خاص ضروري فيريفي هادشي هذا ان فيرسيون د بي اش بي اي لا فيرسيون انستالي ديال لو بروجي. دونك الا كانت لا فيرسيون 6 شوف مثلا كيفاش دوز من 6 ل 7 راه درت لكم ان فيديو كاينه عندنا في يوتيوب. سينو الا كانت عندك لا فيرسيون 7 تبع معايا لي زيتاب في هاد لا فيديو. دونك غادي نرجع اونكور اون فوا وهاد لي باكيجز مثلا زاغو غادي ناخذ هاد لا فيرسيون وغادي نمشي نرومبلاسيها في الكومبوزر دوت جيسون ديال هاد لو بروجي. نمشيو للبرامبت كوموند ديالنا ونديرو كود دوت باش يتحل هاد لو بروجي في الفي اس كود اوتوماتيكمون. اي ابخي غادي تمشيو تقلبوا على لو فيشيي كومبوزر دوت جيسون وتقلبوا على لو باكيج زاغو وغادي ترومبلاسيو بلا نوفيل فيرسيون اللي هي 7.0.1. تبع معايا مزيان الله يخليك. ignition تا هو غلط فيه لا فيرسيون 2.3.6. ترجع اونكور اون فوا لو كود ديالك وغادي تقلب على الاغنيشن هو هذا. ردوا البال انتكم ديروا شي دوبل كود ولا سينجل كود وهاد لي شابو راه شرحت لكم ديجا شنو هما المعنى ديالهم لا هما ولا التيلد. دونك خاصكم ضروري ما تمونسيونيوهم. اي ابخي غادي نشوفوا لا فيرسيون ديال لارافيل خاصها تكون هي 8.0. بالنسبه للارافيل يو اي خاصها تكون 3. ناخذ هذه وغادي نمشي نبدل اول حاجه لا فيرسيون ديال الفريم ورك خاصها تكون 8.0 واليو اي خاصها تكون هي 3.0. شنو باقي لينا؟ الوغ بقى ليا الكوليجن لا فيرسيون 5 والبي اتش بي يونايت لا فيرسيون 9. الوغ بالنسبه للكوليجن ها هو في لا بارتي require dev خاصها تكون قلنا لا فيرسيون 5 والبي اتش بي يونايت ديال لو تيست يونيتير خاصها تكون 9.0. غادي ديرو انغوجيستري اي ابخي غادي ترجعوا للبرامبت كوموند ديالكم اون سامبل كوموند ديال ابديت ديال هاد لي باكيجز كاملين. كيفاش غادي ندير باش ندير ابديت كومبوزر espace update enter
وغادي تسنى يدوز لكم الابديت ونرجع لكم. ولا كما تشوفوا معايا دار الابديت ديال كاع هاد لي باكيجز. alors d'abord encore une fois غادي ندير clear et après la commande php-ver يعطيني la version ديال php هادي ما غاديش تبدل bien sûr, mais une fois ندير php artisan hyphen version غتلقاو بان la version installée هي la version 8.4.0. donc dans l'update sans aucun problème, mais غادي نشوفوا واش le projet il fonctionne ou pas. alors ندير php artisan serve à condition تكونوا ملونسين l'exemple. انا ديجا عندي l'exemple ملونسين مع SQL. دونك غادي نحل دابا هاد لو بروجي في هاد اليو ار ال. نمشيو للنافيغاتور لوكال هوست كاين 3000 حيت نخدم على بروجي رياكت جيس مي لو بور دي جينيرال هو الميميلا. شوفوا معايا دابا الا درت مثلا سلاش بوست حيت عندي اون روت سميتها بوست باش نقدر نافيشي لا ليست ديال les articles. Alors il fonctionne très bien sans aucun problème. Le projet il fonctionne très bien. ما كاين حتى شي مشكل. sachant دابا راه دزنا من la version 7 vers la version 8. نديرو مثلا لاجو ديال un nouveau article. وهنا باش ندير اجو ديال un nouveau article تيقول لي authentifier. donc غادي نauthentifier بهاد la personne. alors ندير n'importe quoi, my title, my content, ناخد شي picture parmi les pictures اللي عندي هنايا. مثلا هاد سوبرمان create this article and the look here ça marche. ها هو دار لي l'enregistrement ونرجع اون فوا vers les articles وغادا نلقى l'article ديالي هو هذا. اوكي دونك كاينه une petite modification effectuée على le système de routage. effectivement الا مشيتو basics routing غادي تلقاو بان لو سيستيم دو روتاج ولا تكتب بواحد الشكل اللي هو فريمون سوفيستيكي. على بلاص اننا كنا تنديرو كيت لو نون دو لا روت اي ابري تنديرو اون شين دو كاركتير هنا اللي فيه لو نون ديال لو كونترولور ات لو نون ديال لا ميثود في الكونترولور ولينا تنكتبوها على هذا الشكل هذا. ولكن بقى حتى الكتابه القديمه اكونديسيون الناس اللي ما خداماش لهم الكتابه القديمه تو سامبلومون غادي ترجعوا لو بروجي ديالكم وتمشيو للاب لو دوسي بروفايدرز تمشيو لو فيشي راوت سيرفيس بروفايدر غادي تزيدوا هاد لا لين وسط لا كلاس راوت سيرفيس بروفايدر غادي تزيدوا protected دولار namespace et le namespace vers le dossier فين كاينين لي كونترولور اللي هو الاب http controllers. ولكن خاصكم هاد لاتريبيو ديال هاد لا كلاس تمونسيونيه وسط لا ميثود map web routes تزيدو هنايا فلاش namespace $10 namespace باش تقدروا تاكسيديو لاتريبيو اللي دابا كريتو الفوق. دو لا ميم مانيير في الماب اي بي اي راوتس الا كانت عندكم بيان سور دي روت في لا بارتي اي بي اي غتزيدو namespace $10 namespace. حيت كما تتعرفوا في لو سيستيم دو روتاج كاين عندنا جوج ديال لي فيشي الويب دوت بي اتش بي الا كانت كنا ابليكاسيون مونوليتيك بحال هاد لوكا اللي عندي اي او ميم طون عندي فيها اون ابليكاسيون اللي هي مايكرو سيرفيس اي بي اي دوت بي اتش بي عندي دوطخ روت هنايا. دونك الا كنت بغيت ناكسيدي نكتب هاد الكتابه اللي هي عاديه دونك خاصنا ضروري نزيدو في داك لو فيشي اللي وريتكم دابا ديال بروفايدر نيم سبيس وتمونسيونيو لو نيم سبيس وتزيدو بيان سور دوك لي ريكومونداسيون اللي قلت لكم. المهم حنايا بالنسبه للفورماسيون ديال لارافيل ما عندنا حتى شي مشكل لانه ديجا في لا فيرسون 7 هادشي هذاك كله كاين. دونك يمكن لكم يا ما تكتبوا بالطريقه اللي هي عاديه ميم سي نتوما خدامين بلا فيرسون 8 او لا تقدروا تبدلوا هاد لي نون ديال لي كونترولور افيك لاكسيون اللي كاين في الكونترولور تكتبوها بالطريقه اللي كاينه دابا في الدوكيومونطاسيون على هذا الشكل هذا. متفقين؟ دونك فورماسيون ديال لارافيل هي كاينه لا بروميير بارتي اللي هي غراتويت. هاد لا بروميير بارتي راه فيها 74 فيديو ولا كنتي باغي تكون برو تري افونسي دوي اون لارافيل ميم سي لارافيل 7 عندنا مي كيما قلت لكم يمكن لكم ديروا هاد لا موديفيكاسيون ولا ابجريد يمكن لكم تخدموا بها سون اوكان بروبليم. و نعطيكم ان كوبون الناس اللي باغيين يبينيفيسيو من ريدكسيون. دونك يسوفي انك تكليك على enroll in course for $49
وغادي تدخل ان كوبون، كليك على اد كوبون كود، والكوبون هو لارافيل فانز انتر، وغتابليكا لكم اون ريدكسيون ديال موان 25%. لو بري غيولي هو 36 دولار. اوكي شباب، كان معكم محمد ابراهيم. ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو لا فيديو باش صحابكم حتى هما يستافدوا من هاد لا موديفيكاسيون من لا فيرسون 7 vers la version 8 ديال لارافيل. السلام عليكم.